وراه كلشي غادي يتقول حتى هو بحاله. انا بالنسبة لي مثلا العلاقة الزوجيه، واخا انا يلاه بديت فيها، انا بالنسبة لي مكاتيب، غير à condition انت ولا انت ما خصكش دير السبب باش تفرقوا. يعني ما تمشيش انت تخون وتقول علاش طلقت، ولا مثلا ما تمشيش انت ما تاديش الواجبات ديالك كرجل، ولا انت ما تاديش الواجبات ديالك كزوجة وتقولي علاش طلقت، ولا مثلا انت عارف راسك ما عندكش الامكانيات، الله يستر، وهذا وتمشي انك تزوج تقول علاش حنا عايشين الميزيريه وعلاش طلقنا. خاص tu dois avoir les conditions favorables pour le mariage. ديك الساعات الا جا مثلا، الله يستر، الطلاق، داك الشيء راه جا من عند الله، ولكن كتعرف راسك انك انت ما قصرتيش ودرتي اللي عليك. وحيد على ديك la mentalité اللي عنده شي expérience فاشلة تبقى على كلشي. وزيدكم قضية اخرى، ديك الجروبات ديال ما تزوجات موظفة ولا تزوجها موظفة ولا je sais pas quoi، تفلسي في الخاوي. بنادم ما عنده ما يدار، شاد راس الدرب، شاد اتاي بارد، وكيجي يناقش معاك واش نخدم موظفة ولا ما ناخذوش موظفه، وما عندوش حتى خدمه. وهذوك الناس ديال ال red pill.